الله يا ملك. يلا يا ملك الاكل جاهز. يلا حبيبي. انا ما قتلتهمش يا سليم، انت اللي قتلتهم. انت مش في وعيك. انا افتكرت كل حاجه، انت اللي قتلتهم. انا اللي دخلت ندى الاوضه، وانا اللي اديتك المسدس. كنت عايز الحقك بس ما قدرتش. انت اللي قتلتهم. كان لازم يموتوا، احنا الاثنين قتلناهم مع بعض. انت فاهمه؟ عشان كانوا عايزين يدمرونا. احنا الاثنين كنا مع بعض، كنت معايا وعايز اقتلهم زيي بالظبط، لكن خوفك هو اللي خلى يحصل لك كده. لو كنت مشيت ما كانش حصل لك اللي حصل. رجوعك بوظ الدنيا. بس انت اللي قتلتهم. ما كنتش عايز اخليكي في الصوره، كنت خايف عليكي ولسه خايف عليكي، عشان بحبك ولسه بحبك. بس انت اللي قتلتهم. انت اللي تراتيني اهرب واسيبك. ايوه، بس لما لقيتك تعبانه وما قلتش اي حاجه عني رجعت، عشان خايف عليكي وعايز احميكي. احنا قتلنا اتنين ما لهمش اي ذنب. لا، عملوا. ايوه عملوا، خانوكي زي ما خانوني. ايوه، بس ما كناش نقدر نقول لحد ان هم خاينين. ما كانوش هيصدقونا عشان هم اذكياء قوي يصدقين اللي عملناه ده صح. صدقيني، كان لازم يموتوا. دول ذبحونا، ذبحونا يا ملك. صدقيني، شيل ايدك. انت اللي قتلتهم، انت اللي قتلتهم. فين قلقتيني عليكي؟ ملك؟ ملك انتي كويسة؟ لا، مش كويسة. في ايه اللي بيحصل؟